شو هي الصورة؟ حاعطيك ثلاث أرقام. يلا. 19، 18 و10. 18، 19، 10. طيب هل الأرقام اللي موجودة بالصورة لها علاقة بكرة القدم؟ إيه. طيب هل الأرقام الموجودة بالصورة بتشكل ثلاثي هجومي بفريق معين؟ لا. هالأرقام لإيش هي؟ طيب رح أعطيكي خيارات اللي ممكن تكون موجودة بهاي الأرقام. ممكن يكونوا أرقام للاعب، تاريخ لحدث أو مباراة معينة، ممكن يكونوا أرقام من لاعب انتقلوا للاعب، 19 و10 لأنه بيدلوا على هذا الشيء صراحة. ممكن يكونوا عدد أهداف. هل تحليلي صح؟ إيه هو واحد منهم. سؤالك الأخير. هل الأرقام هي بتعبر عن لاعبين كرة قدم؟ إيه. هل الأرقام الموجودة بالصورة بتعبر على أنه ميسي هو قدوة لامين وارتدى نفس الأرقام فهو رح يكون الخليفة تبعه؟ لا، للامين لأنه صار عمره 18 سنة. قربت، بس يعني فعلا أخيرا صار 18، لأنه فعليا صار له 3 سنين بال 17.